السلام عليكم، مرحبا بكم متابعي شان لا فالور ابسولو في فيديو جديد. دونك كيما العاده قبل ما نبداو ما تنساوش تعملوا ابوني على الشان يوتيوب نتاعنا لا فالور ابسولو باش يوصلكم ديما جديدنا اي بارطاجي نو فيديو افيك فوز امي باش تعمل فايده. واذا كان عندكم اي سؤال ولا اي استفسار ابعثوه لنا على الباج فيسبوك لا فالور ابسولو .com. دونك المره الاخرى بدينا مع بعضنا شابيتر لا بريسيون ارتيريال وتعرفنا مع بعضنا على دي نوسيون جينيرال، معناها خدينا مع بعضنا لي ديفينيسيون دو لا بريسيون ارتيريال، شفنا لي بارامتر كي كونديسيون لا بريسيون ارتيريال، حكينا على الفريكونس، حكينا على الريتم كاردياك، حكينا على الفوليمي زاده. قلنا زاده اللي فما ان سيستيم دو ريغولاسيون دو لا بريسيون ارتيريال، على خاطر قلنا اللي العبد النورمال في ليتا العاديه لا بريسيون ارتيريال نتاعو هي 12 8 12 8 معناها السيستول والدياستول. وقلنا زاده اللي اذا كان تطلع التونسيون معناها تسمى هيبرتونسيون، واذا كان تهبط تسمى هيبوتونسيون. قلنا اللي ليبرتونسيون سي اون مالادي كارديوفاسكولير، وقلنا ليبوتونسيون اللي هي مربوطه باليتا نتاع العظم نتاعنا. دونك اذا كان فما ديتيكسيون دو لا بريسيون ارتيريال معناها فما فارياسيون طلوع والا هبوط، فما ان ميكانيزم دو ريغولاسيون اللي باش نفسروه اليوم مع بعضنا. دونك نبداو على بركه الله. Donc, on a la pression artérielle est une constante biologique qui doit être étroitement contrôlée. Donc, c'est une constante biologique, une valeur moyenne qui doit être étroitement contrôlée. Donc, le contrôle se fait par ces mécanismes. Il est موجودين في الدم نتاعنا et les rôles نتاعهم la détection de cette variation de la pression واللي يتدخلوا. Donc, باش يتدخلوا إذا كان فما hypertension باش يحاولوا يرجعوا التنسيون لليتا الحال معناها ليتا العادية نتاعها، وإذا كان فما hypotension كيف. Donc, فما deux mécanismes mis en jeu اللي هما يدخلوا في الريغولاسيون دو لا بريسيون ارتيريال. عندنا الميكانيزم نيرفو وعندنا الميكانيزم هرمونال. دونك الميكانيزم نيرفو اللي هو في انترفينير لي نير اي لي سينابس، والهرمونال سي لانترفونسيون دي هرمون. دونك اذا كان تبدا عندنا هيبرتونسيون، دونك الميكانيزم ريغولاتور اللي يدخل هو الميكانيزم نيرفو، دونك في انترفينير لي نير اي لي سينابس. واذا كان تبدا عندنا هيبوتونسيون عندنا دو ميكانيزم ريغولاتور ميز ان جو، نيرفو والهرمونال. دونك المعلومه هذه مهمه برشا. واذا كان فما طلوع نتاع طونسيون دونك كاين ميكانيزم نيرفو راهو باش يتدخل، واذا كان عندنا هيبوتونسيون ميكانيزم نيرفو ومعاه الهرمونال. دونك الهرمونال ما يتدخل كان بور ريغولي ليبوتونسيون. دونك باش ناخذوا مع بعضنا الشيما جينيرال دو لا ريغولاسيون نيرفوز دو لا بريسيون ارتيريال. اليوم في فيديو اللي باش نحكيو عليه في الكا جينيرال، ومره جايه باش ناخذوا الكا نتاع ليبرتونسيون نتاع الكا نتاع ليبوتونسيون. دونك الشيما هذايا فيه لي نير الكل، فيه من الكور، فيه لي سونتر ميدولار. دونك باش نبداو مع بعضنا با ابا. دونك اول حاجه باش نبداو على اليمين، باش نبداو بالكور. دونك الكور فيه لهنا كروس ايورتيك وفيه سينوس كاروتيديان. دونك الرول نتاعهم هذوما الكروس ايورتيك والكاروتيديان هما فيهم دي بارو ريسبتور، دونك يتسميو دي بارو ريسبتور. الرول نتاعهم لا ديتيكسيون دو لا فارياسيون دو لا بريسيون. دونك اذا كان فما دي هيبرتونسيون والا فما هيبوتونسيون معناها البريسيون تطلع والا تهبط، كيفاش باش يعرفها هو؟ مع الريتم كاردياك والا لا فريكونس والا الفوليمي اللي حكينا عليه المره الاخرى لي بارامتر. اذا كان واحد منهم باش يتبدل لي بارو ريسبتور ils vont détecter cette variation وباش يحولوها en potentiel d'action. دونك potentiel d'action هذايا باش يهزوا نير. عندنا دو نير ici، لو لاني نير دو ايرينغ والثاني لو نير دو سيون. دونك كيما قلنا عندنا الكروس ايورتيك والسينوس كاروتيديان اللي فيهم لي بارو ريسبتور اللي هما باش يخرجوا منهم. دونك نير دو ايرينغ باش يخرج من السينوس كاروتيديان والنير دو سيون باش يخرج من الكروس ايورتيك. زوز هذوما يتسميو لي فوا افيرون. دونك تسميو فوا افيرون والا فوا سنزيتيف اللي باش يمشيو من البيريفيري لي سونتر. فوالا هنا عندي ان سونتر. دونك لي دو نير هذوما كيما قلنا يتسميو لي فوا افيرون، دونك باش يمشيو لو سونتر بولبير اللي هو موجود في البول راشيديان. داكوغ. دونك البول سونتر بولبير هذايا باش يخرجوا منه دو انترنورون، هذيا الانترنورون الاولانيه الجون والانترنورون هذيا النوار. دونك الانترنورون النوار هذايا يتسمى ان انترنورون اكسيتاتور، يمشي طول لي نوايو موتور دو نير اكس، ما يتسماش نير اكس، ما يتسمى نير 10. والانيبيتور يمشي للسونتر فازوموتور. دونك ليكسيتاتور نعرفوه اللي هو يعدي المعلومه، والانيبيتور اذا كان يجيه انفورماسيون راهي باش تقف عنده ماهوش باش يعديه. D'accord? Donc, قلنا les barorécepteurs vont détecter la variation de la pression artérielle واللي باش يهزوها à partir des voies afférentes, nerfs de Hering et nerfs de Saillant, حتىش le centre bulbaire.
دونك سنتر بولبير يخرجوا منه deux interneurones. الاولانيه interneuron inhibiteur تمشي للسنتر vasomoteur ولا interneuron excitateur تمشي للنوايو موتور du nerf 10 نقولوا nerf 10 والا nerf vague. باهي دونك l'interneuron تربط السنتر vasomoteur. دونك السنتر vasomoteur يخرجوا منه deux nerfs. دونك deux nerfs هذوما باش يمشيو للسنتر médulaire. فوالا سنتر médulaire اللي هو باش يخرجوا منه 3 نير مهمين. هاهما لي 3 نير بالموف. دونك النير الاولاني يسمى النير سامباتيك كاردياك. دونك كاردياك على خاطر مربوط بالكور. سامباتيك دونك نفسروا بعديك اش معناه سامباتيك وبارا سامباتيك. النير الثاني اللي هو النير فاسكولير يمشي للارتير. والنير الثالث اللي هو نير سبلانكنيك اللي هو يمشي للميديلو سيرونال. دونك قلنا لهنا نيرون انيبيتور تمشي للسنتر فازوموتور. السنتر فازوموتور يخرجوا منه دو نير يمشيو للسنتر ميدولير اللي هو بيدو يخرجوا منه 3 نير. نير سامباتيك كاردياك يمشي طول القلب. نير ارتريولير يمشي للارتير. والنير الاخراني نير سبلانكنيك يمشي للميديلو سيرونال. دونك الميديلو سيرونال اللي هي سيت اون غلاند موجوده فوق الغان. ها هي الغان دونك سيت اون غلاند موجوده فوق الغان تسمى ميديلو سيرونال. باهي عندنا نير سامباتيك اللي هو الغول نتاعو لا ديمينيوشن دو لا بريسيون. باهي هذا النير سامباتيك كاردياك. والنير باراسامباتيك اللي هو الغول نتاعو augmentation de la pression. Donc parasympathique parasympathique elle va diminuer la pression. sympathique cardiaque والا نسميوه parasympathique الغول نتاعو l'augmentation de la pression. باهي دونك لهنا كيما تفهمنا مع بعضنا قلنا اللي فما كروس ايورتيك. نعاودو في صح كروس ايورتيك موجوده لهنا على القلب سينوس كاروتيديان يخرجوا منه لي باروrécepteurs qui vont détecter la variation de la pression à partir les voies afférentes باش يمشيو لو سنتر بولبير يخرجوا منه deux interneurones inhibiteurs و excitateurs. دونك l'inhibiteur باش يمشي للفازوموتور يخرجوا منه deux nerfs يمشيو لو سنتر ميدولير يخرجوا منه 3 nerfs sympathique cardiaque للكور artériolaire للارتير و سبلانكنيك تمشي طول الميدولو سيرونال اللي هي موجوده على الغان. دونك اذا كان هنا عندي زاده انترنورون اكسيتاتور باش تمشي للنوايو موتور دو نير 10 الاكس هذيك تتسمى 10. دونك باش تخرج منه نير 10 اللي هي باراسامباتيك قلنا فا ديمينوي لا بريسيون باش تمشي للكور. دونك هذا سي لو شيما جينيرال دو لا ريغولاسيون نيرفوز دو لا بريسيون ارتيريال. بعديك اون فا ديتايي في الكا هيبرتونسيون وفي ليبوتونسيون لي نير هذوما كيفاش باش يدخلوا باش يرجعوا لا بريسيون لليتا العاديه نتاعها. دونك الكلام اللي كنا الكل نحكيو فيه في الشيما باش نفسروه توا بالكتيبه. دونك حكينا على لي ريسبتور سنسوريال اللي هما لي باروrécepteurs اللي تفهمنا فيهم لوكاليزي au niveau de la crosse aortique et au niveau des sinus carotidiens. Donc ces barorécepteurs sont sensibles à toute variation de la pression. Ils vont assurer la transduction. Donc la transduction, c'est la conversion de l'énergie mécanique اللي هي la pression, cette variation de la pression artérielle اللي باش يحولها en énergie électrique اللي هو potentiel d'action. حكينا زاد على voie afférente اللي هي قلنا constituée par deux nerfs, le nerf de Hering qui émerge des sinus carotidiens et les nerfs de Saillant qui émergent de la crosse aortique. Donc هذوما les nerfs afférents c'est très important باش تعرفوها. حكينا زاد على les centres nerveux اللي هو قلنا qui intègrent les informations en provenance des barorécepteurs et sont localisés dans le bulbe rachidien et dans la moelle épinière. D'accord? Donc عندنا زاد la voie efférente constituée par les nerfs parasympathiques اللي هما قلنا modérateurs qui vont diminuer le rythme cardiaque اللي هو le nerf 10 والا زاد يتسمى nerf vague والا زاد يتسمى le nerf pneumogastrique. عنده 3 اسامي. وحكينا زاد على les nerfs sympathiques والا orthosympathiques قلنا l'action تاعهم accélératrice. Ils vont augmenter le rythme cardiaque وعندهم زاد une action vasoconstrictrice sur les vaisseaux. Donc le nerf اللي هو nerf cardiaque, les nerfs artériolaires et les nerfs splanchniques, donc les 3 nerfs اللي يخرجوا مع بعض. Et enfin عندنا les effecteurs, عندنا القلب, les artères et les médulo-surrénales. Donc في فيديو اليوم خدينا مع بعضنا لو schéma général de la régulation de la pression artérielle. في الفيديو القادم ان شاء الله باش on va détailler donc la régulation nerveuse en cas d'hypertension et en cas de hypotension. دونك فيديو اليوم وفات ان شاء الله الاستفاده تكون حصلت. ما تنساوش تعملوا ابوني على الشين يوتيوب نتاعنا باش تصلكم ديما جديدنا. واذا كان عندكم اي سؤال ولا اي استفسار ابعثوه لنا على الباج فيسبوك valeursabsolues.com. والسلام عليكم.